اهلا وسهلا مرحبا بكم في زاد كلاس روم. هذا اكزرسيس تاع probabilité باش نحاولوا نصلحوه. قال لي dans un concours de tir mettent aux prises deux équipes de deux joueurs. يعني عندنا deux équipes وكل équipe فيها deux joueurs. Chaque joueur de chaque équipe peut marquer 0, 1 ou 2 points avec les probabilités suivantes. عطاني هنا الديستريبيسيون تاع chaque équipe. هذه l'équipe سماها l'équipe الاولى سماها équipe jaune والéquipe الثانيه سماها équipe verte. دونك ليكيب جون فيها جوار A وفيها جوار B وهذه اللي فيها جوار C وفيها جوار D. قال لي راهو الشانس كونه جوار A يجيب زيرو هي 40%، الشانس كونه A يجيب بوان ولا البوان A هي 40% كيف كيف، وعنده 20% انه يجيب لو بوان 2. باهي بالنسبة للجوار B قال لي عنده 30% حظوظ انه يجيب صفر، 40% شانس انه يجيب 1 و 30% دو شانس انه يجيب 2. كيف كيف بالنسبة للكيب فيرت كيف كيف باش نشوفوا زاد لي شانس دو جوار سي انه عنده 30% دو شانس انه يجيب صفر، 50% انه يجيب واحد و 20% انه يجيب 2. كيف كيف بالنسبة للجوار دي، الجوار دي عنده 50% دو شانس انه يجيب 0، 30% دو شانس انه يجيب 1 et 20% دو شانس انه يجيب le point 2. باهي لهنا قال لي les résultats de différents joueurs et des différentes équipes sont indépendants entre eux. بلغة أخرى راهم les deux équipes ولا les résultats متاعهم indépendants يعني ما عندهم حتى علاقة ببعضهم. لهنا عطاني قال لي soit x la variable aléatoire égale au nombre de points marqués par l'équipe jaune et y la variable aléatoire égale au nombre de points marqués par l'équipe verte. Première question, قال لي déterminer les distributions de probabilité de chacune des variables aléatoires x et y et calculer la probabilité de l'événement W, sachant que W l'événement هذه شنيا اللي الماتش يفنيل ولا il y a un match nul. Appuyez sur pause, cherchez bien cet exercice. Après avoir bien cherché, regardez la correction. أنا أول حاجة كي يبدأ قدامي إكزرسيس parmi mes conseils كي يبدأ قدامك إكزرسيس كيف هكا معقد بلوز أو موا حاول أنك تبسطه لماكسيموم. لهنا باش ناخذ أنا إن إليستراسيون ولا شيما باش نحاول نوضح فيه الجو شنو بالضبط ولا الإكزرسيس على شنو يحكي بالضبط. عندنا لهنا جو تاع تير دو فليش بريسك يحكي على الحكاية هذه هو ولا على الجو هذا. قال لي راهو لو كان مثلا عندنا دو زيكيب، كل ايكيب باش يعمل التير نتاعو وكل ايكيب فيه دو بيرسون. باهي لو كان جات في الجون لهنا ولا في الكولور جون راهو باش ياخذ 2 بوان، لو كان جات في الروج راهو باش ياخذ ان سول بوان، ولو كان جات في البلو راهو باش ياخذ 0 بوان. باهي احنا لي دو ايكيب هذوما الايكيب ا وايكيب بي. باهي بليتو ليكيب جون اي ليكيب فير. باهي لهنا نحاول انا نبسط شويه الاكزرسيس. دونك عندي دو ايكيب، عندي ليكيب هذيا جون وعندي ليكيب اللي مقابلتها لهنا فير. باهي ليكيب جون شنو فيه دو جوار، فيه جوار ا وفيه جوار بي. كونتر ليكيب هذيا السي او الفي فيها جوار سي وفيها جوار دي. باهي هالي دو جوار هذوما باش يرميو رميتهم. بالنسبه لي فاريابل اللي سماهم هما قال لي راهو الاكس اون فا اسوسي اكس بالنسبه لليكيب جي، اون فا اسوسي ايغريك بالنسبه لليكيب في. باهي لهنا ليكيب جي لو فرضنا الا باش يعمل التير نتاعو، التير نتاع الا تنجم تكون يتنجم تكون زيرو، يتنجم تكون 1، يتنجم تكون 2. كيف كيف بالنسبه للبي ولا الجوار بي يتنجم تكون زيرو يا 1 يا 2. هات نعملوا اناليز بالنسبه للجوار اكس بليتو لليكيب هذه جي وهي بيدها باش تكون بالنسبه كيف كيف للجوار او لليكيب في. باهي اول حاجه كي يبدا عندك اكزرسيس دو بروبابيليتي كيف هكا، اول حاجه يلزمك الساعه تطلع لوميغا والاكس دو اوميغا. باهي لوميغا لهنا شنيا؟ لوميغا هو لي كا بوسيبل والا لي بوين بوسيبل اللي باش يكونوا من خلال لي دو جوار هذوما ا اي بي. شنو هما لي بوين بوسيبل ولا لي اوميغا؟
باهي مثلا بالنسبه بور اكس، احنا قاعدين توا نخدموا بور اكس، الاوميغا نتاع اكس اش ينجم يكون؟ اش ينجم يكون بالضبط؟ ينجم يكون الجوار ا شات صفر ا ولا جاب صفر، والجوار بي جاب صفر. باهي ينجم يكون الجوار ا جاب صفر والجوار بي جاب ان، ينجم يكون الجوار ا جاب صفر والجوار بي جاب دو، ينجم يكون الجوار ان ولا جوار ا جاب ان والجوار بي جاب صفر. هكا ولا؟ باهي ينجم يكون الأ جاب أن والجوار بليتو بي زادا جاب أن، كيف كيف ينجم يكون الجوار أ هو جاب أن والجوار بي جاب دو. باهي من بعد شي ينجم يكون؟ ينجم يكون الجوار أ ولا أ سامحوني الجوار أ جاب دو والجوار بي جاب زيرو. باهي ينجم يكون الجوار ا جاب دو والجوار بي جاب ان. اخر حاجه ينجم يكونوا الزوز جابوا نفس البوانات اللي هما الزوز شاطوا نفس الشوطه جابوا دو اي دو. باهي هذوما لي كا بوسيبل نتاع الاوميغا نتاع اكس. تو باش نطلع الاكس انا، الاكس دو اوميغا هي تتسمى الاكس دو اوميغا شنو هي؟ اش قال لي هو؟ قال لي هو عطاني ديفينيسيون تاع الاكس، قال لي سي ايغال او نومبر دو بوان ماركي. باهي كي شاطوا للزوز وجابوا صفر صفر، لو نومبر نتاعهم قداش باش يكون؟ صفر نورمالمون. باهي كي شات توا مثلا الجوار ا جاب صفر والاخر جاب ان، التوتال نتاعهم قداش؟ كيف كيف زاد ان. باهي بالنسبه للشاط الشوطه هذايا الا شاط زيرو ولا جاب زيرو و2 ولا الجوار بي جاب دو، دونك السوم نتاعهم دو بوان. باهي كيف كيف هنا ان و زيرو نورمالمون ان، دونك الان موجوده دونك ما نقولش نعاود فيها. عندي كي يجيبوا للزوز دو كل واحد منهم جاب ان بوان ان بوان، دونك التوتال نتاعهم هو دو بوان، دو هكا موجوده زاده ما نعاودهاش. باهي توا الجوار ا جاب ان والجوار دو جاب دو ولا الجوار بي جاب دو، دونك التوتال نتاعهم قداش من بوان؟ سي 3 بوان. باهي ومن بعد هنا زاد كيف كيف 2 بلس 0 هي 2، 2 موجوده دونك ما نقعدش نعوضها، 2 بلس 1 هي 3، 3 موجوده زاد ما نقعدش نعوضها. واخر بوسيبيليتي انهم للزوز جابوا البوان هذيا في الجون، جابوا للزوز 2، دونك السوم نتاعها باش يكون 4. باهي هذيا الاكس دو اوميغا بالنسبه للجمعيه الاولى والا بالنسبه لليكيب الاولى. جاني توا سيدي وقال لي طلع لي الديستريبسيون، توا من بعد زاد نخدموا نفس الخدمه بريسك هي بيدها تتعاود بالنسبه لليكيب الثانيه. دونك باش توا باش نجاوبوا على السؤال نتاعو. السؤال اش قال لي؟ قال لي ديتيرميني لي ديستريبيسيون دو بروبابيليتي دو شاكين دو فاريابل الياتوار، يعني بالنسبه للاكس وبالنسبه للغريك. باهي بالنسبه للاكس هات لهنا تو سامبلومون باش نعملوا احنا ديستريبيسيون. نورمالمون ديستريبيسيون اش باش تكون؟ باش تكون تحط الفاريابل نتاعك اكس بالنسبه هذا كلها، هذه خدمه بالنسبه للاكس نفسها هي باش تعاود للغريك. لهنا باش نحطوا الفاريابل اكس اي، وهنا سي لا probabilité lorsque grand x égale x اي. باهي الاكس اي شنو نجم ياخذ؟ نجم ياخذ صفر واحد اثنين ثلاثة أربعة، دونك تو سامبلومون باش نجي لهنا ونعمل صفر واحد اثنين ثلاثة أربعة، ونورمالمون باش تطلع انا خدمتي صحيحه توجور عندنا قاعده يقول لك لا سوم دو بروبابيليتي توجور يلزم يكون ايكال ا. هات نثبت سيدي. باهي هات تو سامبلومون نعمل شويه لا ونشوف من بعد باش نحسب البروبابيليتي نتاعها. باهي لهنا باش نطلع انا البروبابيليتي نتاعها، يعني بلغه اخرى شنية البروبابيليتي ولا البروبورسيون لورسك غراند اكس ايكال اكس اي. لهنا يعني وقت الغراند اكس ايكال زيرو. بلغة أخرى وقتاش أنا تحصلت على زيرو؟ في حالة واحدة، في حالة أنه الأ جاب زيرو والبي جاب زيرو. كي نرجع لهنا الشانس نتاع الأ والبي، فوالا هبطت التابلو اللوطة باش تبدا البروبابيليتي واضحة ولا الشانس نتاع لي دو جوار واضحين. دونك أنا باش نسأل روحي نقول توا وقتاش تحصلت على زيرو، أنا شنو هما لي كا بوسيبل اللي تحصلت فيهم على زيرو. باهي يعني وقتاش انا تحصلت على زيرو؟ وقت الجوار ا جاب زيرو والجوار بي جاب زيرو. شنو هي البروبابيليتي نتاع الاي جاب زيرو؟ هي زيرو 4.
والبروبابيليتي نتاع الجوار بي جاب 0 هي 0.3. دونك لا بروبابيليتي لهنا ولا لا سوم دو بروبابيليتي، لا سوم دو بروبابيليتي دو، هي نورمالمون القاعدة هي ا اي انتر probabilité نتاع بي اي. دونك هذه هي لا سوم نتاع البروبابيليتي. دونك تو سامبلومون باش نمشي نهز انا هي وقتاش الا جاب زيرو الشونس نتاعو قداش هي 0.4 مع الشونس نتاع الجوار بي جاب زيرو، دونك 0.3 فوا 0.4 باش تعطيني اللي هي قداش، اللي هي باش تكون 0.12. نورمالمون باش نجي لهنا ونكتب انا 0.12. باهي هذه الشانس نتاع كونوا الزوز جابوا زيرو اللي هي 0.12. تو باش نتعدى نشوف وقتاش تحصلت على 1. انا وقتاش تحصلت على 1 جو دوا شونجي الكولور باش تبدا فوالا ليليستراسيون واضحه. تحصلت على 1 هاي وقت الجوار ا جاب زيرو والجوار بي جاب 1. باهي عندي شي شانس اخرى فوالا هاي زاده حتى هذه تحصلت على 1 خاطر التوتال نتاعهم 1. وقتاش؟ وقت الجوار ا جاب 1 والجوار بي جاب صفر. دونك باش نمشي توا تو سامبلومون نضرب البروبابيليتي نتاعهم. وهنا هذه نقصد بها ديما العدد الاولاني نتاع ا، يعني البروبابيليتي نتاع ا جاب صفر سيتادير اللي هي 0.4. دونك 0.4 ووقت البي جاب 1 البي جاب 1 زاد 0.4 هيك. دونك باش نضرب انا 0.4 فوا 0.4 نورمالمون 0.4 فوا 0.4 هي 0.16 ولا 0.4 فوا 0.4 اللي هي 0.16 نورمالمون. مع باش نزيدها البروبابيليتي وقت الجوار ا جاب 1 هي كيف كيف 0.4 هيك 0.4 مع البروبابيليتي وقت الجوار بي جاب 0 اللي هي 0.3. دونك 0.3 فوا 0.4 هي 0.12. دونك تو سامبلومون انا حسبتها مونتالمون دونك 0.12 وهذه 0.16. دونك 0.16 بلس 0.12 قداش يجيو؟ يجيوني 0.28 نورمالمون هنا باش نحط انا 0.28. دونك فوالا. باهي نتعدى توا بالنسبة للجوار 2 بليتو الاكس اي ايكال 2 يعني بلغة أخرى وقتاش هذوما الزوج جابولي 2. باهي جو دوا شونجي زاد الكولور باش توضح الأمور باش تعمل إليستراسيون تبدا واضحة كل شيء. دونك وقتاش أنا تحصلت على 2؟ تحصلت على 2 وقت الجوار أ ولا الجوار أ جاب صفر والجوار بي جاب 2. تحصلت على 2 زاد وقت لي دو جوار جابوا 1 وتحصلت على 2 زادة وقت الجوار ا جاب 2 والجوار بي جاب 0. باهي دونك توا باش نمشي ناخذ البروبابيليتي نتاع كل واحد منهم. دونك وقت الأ جاب 0 هي 0.4 هيك لهنا 0.4 بلوس فوا بليتو لهنا فوا وقت الجوار بي جاب 2 اللي هي 0.3. دونك 0.4 فوا 0.3 هذه كلها باش تعطيني باش نكتبها لهنا بالروز. دونك 0.4 فوا 0.3 هي 0.12. نتعدل الثانية تو وقت للزوز عطاوني 1 اللي هي 0.4 فوا 0.4 دونك اللي هي باش تكون لي 0.16. ووقت في حالة أخرى وقت الجوار أ جاب 2 جوار أ جاب 2 سيتادير الشانس نتاعو هي 0.2 بلوس ولا فوا وقت الجوار بي جاب 0 اللي هي الشانس نتاعها 0.3. دونك 0.3 فوا 0.2 اللي هي نورمالمون تجيني 0.06 نورمالمون هاك. باهي كان نجمعو مع بعضنا عندك 0.12 بلس 0.16 هي 0.28 0.28 بلس 0.06 اللي هي تعطيني نورمالمون 0.34. دونك نجي لهنا ونعمل 0.34. باهي فوالا باش تعداو توا للوقت الاكس اي بيتيت اكس اي ايكال 3 سيتادير وقتاش انا تحصلت على 3 في الحالات التالية اللي هي الجوار ا ولا الجوار ا يجيب 1 والجوار بي يجيب 2 والا في حالة ثانية اللي هو الجوار ا يجيب 2 والجوار بي يجيب 1. دونك الشانس نتاع الجوار ا يجيب 1 هي 0.4 هيك 0.4 والشانس نتاع الجوار بي يجيب 2 اللي هي 0.3. دونك 0.4 فوا 0.3 هنا كيف كيف باش نعمل انا 0.12 والحالة الثانية كونه الجوار ا يجيب 2 هي 0.2 الشانس نتاعو فوا
الوقت الجوار بي يجيب 1 سيتادير عنده شانس انه 40%. دونك 40% فوا 20% تعطيني 0.08. دونك 0.08 وزيدوهم 0.12 قداش يجيونا؟ يجيونا 0.20 نورمالمون 0.20. باهي الونزي اخر شانس ولا اخر اكس اي هي 4. 4 وقتاش؟ في انا حاله، في حاله واحده انهم الزوز يجيبوا زيرو بليتو الجوار ا يجيب 2 والجوار بي يجيب 2. دونك الشانس نتاع الجوار ا يجيب 2 اللي هي هاكم تلاحظوا فيها اللي هي الشانس هي 20%، والشانس كونه الجوار بي يجيب 2 زاد 30%. دونك 0.2 فوا 0.3 اللي هي تعطيني 0.06. دونك لهنا باش نكتب 0.06 باش نتأكد من خدمتي أن هي صحيحة ولا لا. دوكو يلزمك تحسب التوتال هذا الكل يلزم تلقاهم 1. دونك عندي لهنا 0.12 بلس 0.28 هذه باش تعطيني 0.40. 0.40 بلس 0.20 هي 0.60. 0.60 بلس 0.34 هي 0.94. 0.94 بلس 0.06 هي 1. دونك هذه هي الديستريبيسيون اللي طلبها مني، قال لي طلع لي الديستريبيسيون تاع الفاريابل اكس والفاريابل ايغريك. باهي هكا زاد خدمنا للجريك باش ما نحاولش ما نطولش عليكم الفيديو. دونك جريك زاد نفس السبريد تاع الديستريبيسيون ولا البروبابيليتي باش نطلع بي دو جريك لو فات انك ديما تكونفيرمي لهنا ان التوتال دو بروبابيليتي ايغال 1. باهي نرجع تو للكاستيون نيميرو 2. كاستيون نيميرو 2 قال لي كالكيلي لا بروبابيليتي دو ليفينمون دبليو. الدبليو هو قال لي راهو الماتش راهو نيل. باهي نجي لهنا وباش نحط اللوجيك. دونك اول حاجه جو دوا ديفينير دبليو هو وقت اللي يبدا ماتش نيل. باهي ماتش نيل اش معناه؟ يعني متعادل. وقتاش معناتها متعادل؟ يا باش يكون 0-0 يعني ليكيب جون 0 وليكيب فير 0، والا باش يكون 1-1، والا باش يكون 2 اي 2 هكا ولا؟ باهي دونك كيف زاد ينجم يكون 3-3 تروح السوم خاطر احنا الاكس والجريك هو السوم دي بوان. باهي والا ينجم يكون 4. دونك هو يحب يطلع لي البي نتاع ليفينمون هذيا البي سيتادير بي دو دبليو. بي دو دبليو اكوا تيغال هي ان فيت كي تبدا ايغال يعني الريزلتا نيل 0-0. باهي سيتادير يعني بي دو غراند اكس ايغال 0. هاي ومن بعد هي إنيون بي دو غراند إكغيك كيف إيغال أ 0 بلس ainsi de suite P de grande X égale à 1 union P de grande Y égale à 1 plus P de grande X égale à 2 égale à 1 fois l'union l'union هي بدها الفوا. donc union P de grande Y égale à 2 plus P de grande X égale à 3 union P de grande Y égale à 3 plus P de grande X égale à 4 union P de grande Y égale à 4. باهي هذم كيفاش باش نجيبهم لي بروبابيليتي هذوما على شويه هكا. دونك بي دو غراند اكس ايكال 0 قداش؟ هي 0.12 هايك هي 0.12 فوا لينيون هذه نبدلوها بالسين نتاع الفوا فوا بي دو غراند ايكغيك ايكال 0 سيتادير اكوا تيكال اللي هي 0.15. باهي دونك 0.12 باش تحط انت توا 0.12 فوا 0.15 بلس
0,28 fois 0,34 ainsi de suite ainsi de suite. فوالا تو سامبلومون باش نمشي نعوض انا لي بروبابيليتي عندنا هذه 0,12 فوا 0,15 بلس 0,28 فوا 0,34 بلس 0,34 فوا 0,31 بلس 0,20 فوا 0,16 بلس 0,06 بلس 0 فوا بليتو 0,04 دونك التوتال نتاعهم زيد ثبتوا معايا باش تلقاوه نورمالمون 0,253 يعني بنسبة 25.3 انه الماتش يوفى نيل. فوالا هكا كملنا الاكزرسيس، ان شاء الله نكون فهمتوه، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. الى اللقاء.